ممحدار كتما مقالة كابوشت أتاو بزمدبو لعل 2.6 بليون بر أب كفلة كتما سمين مباطا هوسبيتال لاجي أب كفلة كتما عيدر حفشا وخالق برك بيت تمرتي أمباسادر سي مسفن أب كفلة كتما حاولت دما درجو زحلو بيت صحفة ممحدار نمهناس أمنكورنا عمبيرو أفتي سنة سرعات نبريزيدنت جزياو ممحدار تقراي تادسو ورد حويسو كالوت أمرارحا جزياو ممحدارن كتما مقالن ترخيبهم نبرتن أم حدرتن كفلاتا كتما سمين عيدرن حاولتن منغستي أب سرحة المعاص دوصدو تبقسو بممسكان أب مقلت أفقتهم بروجكتات إجامامكم زفتصو ميزاربو إذا تعنات أبيع كافتا زنورتا استجنا نقت قلقالو تبلا زنورت استجابت بوتا نا مباقتاوي هوسبيتال درجة عبي كباب لاجي بفلاي طابيا ملسن يتقم ريو كدميا مهاو بزقات أمزي نختمها مقلم محدار كمسقن دليه أمباسادر سي مسفن استسيما بيت مرتين أنسات زتكال نيبعلو 10 خعرفن فلاي دما زملكتهم صحفتن دقفتن كفل ختمانا نيبعلو مستوى هجرو بزقات أم صوعته يقرب من محدار كفل ختمانا ب700 مليون زهندز كوينو كل المسرابيتات ناي كفل ختمانا مسرابيتات أورني فز حزن ناي سناي محدار صراحتن ناي أوجها بالقات تعرفوا بالقالت خاوشت أتاو يسرح بيصحفتيو هذا بروجكت زي كمزي امنكرنا عزوده اقول له اب مودعته فصاميوها كنت بزلنا كلاتنا عامناس كنت تحقاقزينا طعم انمن نيرنا طعم دس يلنايو قدم زاغدي ون تحسيو نيري خزغن مفصمتو املاك مفصمتو يرينا تلمعات زي قلنا ان الصبينرنا انا كاوز كله لا لمعات زي منصب طعم دس يلنايو ان هذا احنا ونا وقدنا مست منغست خوينا منغست بلا هذا بلا منغست سلي خون تراغاغفنا نصرح دستنياينا مكتل كنتيبا كتما مقالة دكتور ردا أبرها كم زقلصو زوم بروجكتات لمعات أب كل تشحن 17 عامة مرات هنصتهم تجميرو أب كل تشحن 18 عامة مرات كزازمو بتلمته تحيزيوم لاجت عنا طاويا زنبره ناو لاج مبأتا هوسبيتال نمعواي 519 مليون بر نمهنات انه لومي ناي قدم مدلاو سراح توجنو امنا كرنا نقمط مصينا لنا بمداي تمرتون اب كتمانا زل حصرت ابيات تمرت نمطياش وزن ممحياش زلومي اب كفله كتما عيدر بشم سوعات تغادلتي بشم سوق تغادلاي امباسادر سي مسفن استسيمه كم اون اب كلن كفله كتماتات شمنته توسخت بلوكات نمهنات 673 مليون بجت تحيزو سراح قدمه مدلاو توجنو ناب تغبار تسغاغرنان نسغاغرن لنا زوم حدشت بروجكتات نمهنات اب 2017 تجميرهم اب 2018 زازم انتخونو بصريتن سلطنن نمفصام كل زكال كغبريو مكتل بريزيدنت جزياو ممحدار تግራይን ሓላፊ ቢሮ ልምዓት ከተማን ኮንስትራክሽንን ኣይተ ኣማኔላ ሰፋ ኣብ ከተማ መቐለ ዝተጀመሩ ፕሮጀክታት ልምዓት ንህዝቢ ሕውየትን ተስፋን ዝፈጥሩ ከም ዝኾኑን ኣብ ካልኦት ከተማታት ትግራይ እውን ተጠናኺሮም ከም ዝቕጽሉ ይዛረቡ ከምዚኦም ዝበሉ ጉዳያት ኣብ ትግራይ ኣብ ኩሉ ከባቢታት ሰፊሖም ህዝብና ኣትይዎ ካብ ዘሎ ጸገም ክወጽእ ካብ ዝወጽሖ ጉድኣት ክሓዊ ካብ ዝወጽሖ ጽንተት ክሓዊ ስለዚ ውሽጣዊ እቶት ከተማታትና ክነመሓይሽ ሰላምና ምርጋዕና ክነረጋግጽ تثبيت جبر. بريزيدنت جزياو ممحدار تግራይ ታደሰ ወረደ እቶም እምነሰረት ዝተነበረሎም ፕሮጀክታት ልምዓት ኣብ እዋኖም ተዛዚሞም ናብ ግልጋሎት ንምእታው ዝተዋደደ ስራሕ ከም ዘድሊ ኣፍሊጦም ካብ ተጀመረ ናብዚኣ ካብ ኣተና ናይ ስራሕ ኣፋፃፅማ ብቕዓት ወነቱ ዕርታ ስርልውን ተመዝንሉ ተካታተሉ ኩነታት ተፈጢሩ ኣብ ሓፂር ግዜ ፕሮባብሊ ውሽጢ ክልተ ይስራሕ 18 ናይ መጀመርያ فرع مزعتو ديو قلقالات كبير كمنات لنا داغم حوية تግራይ ኣብ ምቅልጣፍን ንመናእሰይ ዕድል ስራሕ ኣብ ምፍጣርን ብሓፈሻ ስምምዕ ሰላም ፕሪቶሪያ መሊኡ ንኽትግበር ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ትኹረት ሂቡ ከም ዝሰርሕ ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ወሲኾም ገሊፆም ናይ ሰላም ኣድላይነት ግልፂ ጌርና ኣለና ብጣዕሚ ሰላም የድልየና እዩ ትግራይ ፅባሕ ኩናትና ዘለና ኩነታት ንፈልጦ ኢና ህዝቢ ታየጨነኦ ከም ዘሎ ለወደ ከም ዝጅመር ከም ዘይኸውን ማለት ንኩሉ ስራሕትና መሪሕ ትኾን ሰላም ትግራይ ናይ ምርግጋፅ እያ ናይ ግዝያዊ ምምሕዳር ፃኒሒት ነገር ኢና ቢልና ዘለና